وهلا شو بدك؟ في أمانة مستعجلة شوي ولازم تروح على منطقتها بسرعة. بعد ساعة رح تنزل الطيارة، وأنا جاي لأنه بدي توصل الأمانة لمطرحها ومن دون ما تصير مشاكل. وأنا شو علاقتي؟ جاي عم اترجاك بهالشغلة بصفتك صديق قديم. مثل ما قلت يا أرصوي، صداقتنا قديمة وخلصت، ما رح ساعدك بشي. الله العليم شو هي الأمانة تبعك. شغلتها صغيرة، بودرة بيضة. ولك أنت في براسك شي؟ شلون بتجي وبتطلب مني هيك شغلة بهالوقاحة؟ ليكون بعلمك، يا بتنقل حالك من هون بسرعة، يا إما أنا رح شيلك، يا إما بدي أعمل هاي الشغلة وأنت من تم ساكت ومبسوط. قوم اطلع وانقلع من مكتبي كرمال الأيام القديمة بس، لا أنت اجيت لهون ولا أنا سمعت بهالحكي. أنت من زمان كنت من رجالي وصرت محافظ، يعني هلأ صرت رجل دولة، بس صرت رجال؟ فتح عينك، رح بهدلك قدام تركيا كلها يا ولد. احفظ لي اياها. شو أوغوز، جبتوا اللوحات؟ ايه ليكم، هدول هن سيدي. لكن يلا ركبونا على السيارة تبعنا وحملوها البضاعة. في سيارة أأمن من سيارة المحافظ لنهرب فيها؟